بالفيديو الماضي حدثنا نظام الطاقة الشمسية، وصار عنا مخزن طاقة بكفينا لأسبوع كامل، وكملنا تشطيب ودهان الطاولة والكرسي اللي عملناهم، وبدينا نجهز موقع لبيت الدجاج لنبلش نبنيه أول ما توصلنا طلبية الخشب. لكن نهاية الأسبوع الماضي وصلنا خبر حزين برحيل والدي إلى الديار السماوية. نطلب له الرحمة والمغفرة، ومثل ما بيقولوا في قلوب الأبناء الآباء لا يموتون وإن دفنوا. طبعاً بكل عطلة نهاية أسبوع إحنا في عنا مشوار على المغسلة، لازم ناخد أواعينا ونروح نغسلهم بأقرب مغسلة. بنحط أول شي جولة غسيل، وعبين ما تخلص بنروح على أقرب مطعم ناكل شي، بنجرب يعني مثل الأيام هاي بناكل بوصة، وبس تخلص بنرجع مرة تانية بنحط أواعينا بالنشاف وبنستناها كمان مرة تخلص. وهلا والله، ركبنا النظام الشمسي، عملنا له تحديث، اموره ممتازة جدا. كتير مبسوط انه قدرت اسوي هذا الابجريد للسيستم، لانه اجى علينا بعديها كم من يوم ما في نتفة شمس، بس ممتاز انه البطاريات كبار فيهم سعة عالية، ظلت امورنا ممتازة. هلا ضايل علينا نكبر الخلايا الشمسية بس تاركينها لوقتها. بلشنا ننظف شوي زي ما شفتوا موقع عشان التشيكن كوب او بيت الدجاج. ما كملنا لانه الموقع اللي بلشنا نشتغل فيه لقيت انه مش كتير منيح، فبدنا ننتقل على هاي المنطقة ورا الكونتينر، ورا حاوية الشحن. شو آخر أخبار صبة الإسمنت؟ صبة الإسمنت، الزلمة رنيت عليه 6-7 مرات لحد ما عرفت ألقطه، وبحكي لي أنا هلا بعدني مضغوط كتير، بدي من أسبوع لأسبوعين. بخلال هدول الأسبوع أو أسبوعين ما رجع بين أو اتصل تليفون يحدد موعد، راح أدور على حلول تانية. شو هي لوقتها راح نحكي فيها. فهلأ بدنا نرجع نشتغل هلا هون. بدنا نغوص بين الشجر. جاهز؟ لازم كفوف ونحط اشياء عشان الحشرات والهاد. في حشرات هون بسموهم تكس، احنا تعرفنا عليهم بتنسي. هدول التكس اشي سيء جدا، بتكون حشرة صغيرة جدا جدا، وشو بتعمل؟ بتفوت بتدور على منطقة، بتدخل راسها جوا الجلد وبتصير تشفط دم، وفي نوع منهم بينقل امراض، فمنحاول نكون حذرين بهذا الاشي. الدجاج بيموتوا بحبوا التكس، وجبتهم بياكلوهم، المفيدة هي تكس. بكيفوا عليهم. الضفادع، الدجاج، السحالي، كلهم بياكلوا تكس، فاحنا بدنا نحاول هدول نكتر منهم، بس يونان مش مخلي ولا سحلية بالمنطقة.
نضلنا مكملين. هاد بدي افتحه لحد ما الواحد يصير يشوف قدامه. هاي البرشز مزعجة، يعني كلياتها عيدان صغار طالعة من الارض بتسكر الارض بتظلمها، الواحد بيعرفش يمشي. فهذا كلياته هلا بده ينمسح. مش راضية تنظف، كثيفة بطريقة مخيفة. حبيتها. كمية برشز كثيفة بطريقة مخيفة. طبعا لحالك تحكي بيوت أشعار. طلعي هناك الوردات على هاي الكبيرة، شفتها في هاي فوق هون. ما أحلاهم. هاي راح أخليها. عم بتخيل هناك هيك التشيكن كوب ولا لا؟ لهون بهاي الاتجاه. صار عندنا مساحة مش بطالة، بس الأرض كلياتها بدها لملمة. بس وين كنا وين صرنا؟ واكتشفنا شجرة ما بعرف شو هي، بس بتطلع ورد أبيض بجنن. طلعوا هالوردات. هذا الموقع أنا شايفه مناسب للتشيكن كوب، لبيت الدجاج. يعني راح يكون بعيد عن البيت بس مش كتير بعيد. وهون بالكونتينر في عنا كهرباء إذا بنحتاج، يعني أمورنا جيدة. أشوف؟ It's a bug city. بق سيتي، مدينة الحشرات. Don't they يا climb زلمة. up? شو هاد؟ شو الأنواع اللي جايبها؟ This? You don't know what this is? هاي إيش؟ Millipede. مليبيد؟ هذا millipede. هذا Wait. أشياء غريبة عجيبة. Whoa! Millipede. في من فوق وفي من تحت، شايف البوز؟ لازم تخبطها من البوز. ها I got you. I could do this يلا one. فليب. ها I smashed equal. yours. يعني احنا هيك we are equal، هيك متعادلين سيد يونان. Yeah.
امبارح يا جماعة شفتونا وإحنا عم ننظف منطقة بالأرض عشان نحط فيها بيت الدجاج. كان المفروض إنه نخلص هذا الشغل امبارح وقالوا نبلش بشي تاني. الموضوع طلع أكبر مما إحنا بنتوقع، طلع بحاجة لجهد أكتر، ما قدرنا نخلصه بيوم واحد. يعني فضينا المنطقة اللي إحنا حابين نفضيها، بس هلا صار في عنا كتير شجر متراكم. في عنا طريقة إن شاء الله رح نورجيكم إياها كيف رح نخلص من هذا الشجر المتراكم بدون ما نحرقه ونستفيد منه. ورح توصل لنا اليوم إن شاء الله الأشياء اللي وصلناها من لوز اللي رح نستخدمها عشان نبني بيت للدجاج. ورح نستخدم كمان اللوجز، الخشب الكبير اللي أصلا زمان قطعناه وحطيناه في مكان عشان نعمل أحواض مرتفعة تاني للزراعة. فادي هي رجع جاب مرق على محل من محلات المينونايتس وجاب لنا شوية مزروعات. فهلا خلينا أشوف شو جاب. افتح زرعت له شجرة بالسيارة. فرجينا، افتح What in the world are you doing? صباح الخير بابا. To buy plants? فادي شو جايب؟ ملوخية؟ شو يا ريت في ملوخية. هاي ايش هاي؟ بقدونس على في اشي ورد وفي هديك بقدونس. في بقدونس. هاي في، شو؟ آه، شبت. ممتاز. شبت، ايج بلانت، زعتر، ثايم، اوريجانو، هاي بندورة. هيها بندورة، برافو. فلفل. هاي الفلفل اظن، مش عارفة. لا هاي باذنجان. الفلفل، لا هاي بندورة. وين الباذنجان؟ وجايب ورود. برافو. هاي الشجرة هناك ايش؟ جبت كستنة كستنة. وجبت كرز وجبت بندق. نعم شجرة بندق. ليه؟ شو ليه لا. هون زرعت تشكيلة فلفل حلو، الأشياء اللي لقيتها يعني فلفل حلو وفلفل حار اللي هو البنانا بيبر بسموه. هون حبة شو اسمها أوكرا، بامية. هذه شتلة بامية، زرعت حبة واحدة منها. هذا الموسم بدنا نعتبره تجريبي لأنه الأشياء اللي عم ببيعوها مش معروفة كتير، يعني مش كتير متعودين عليها. يعني البامية هاي الحبة تبعتها هيك بتطلع ضخمة، حجم عائلي، وإحنا ما بنحبها، بس بدنا نجرب بلكي عرفنا نعمل شيبس البامية. بندورة زرعت أكتر من نوع. أكتر إشي الهيرلوم اللي هي اللي مش معدلة جينيا، بطلع شكلها مش كتير حلو الحبة بس كبيرة. وبطيخ جبت شوجر بيبي بسموه، بتيجي حبته صغيرة
بس بيكون كتير حلو. وطبعا وين في فراغ حطيت فيه حبة بصل من هدول اللي بيكونوا صغار، عبيت بصل. هون نفس الاشي، عملت بصل بيناتهم وصار طلعوا. البصل حلو فيه انه بنفر الحشرات بتحبش ريحته فبتهرب، وعشان هيك بحب احطه باي مكان فاضي، بحط فيه حبة بصل. الخسات مزبطين، كله مزبط. هدول اعتقد اني كتير حشرتهم على بعض البروكلي والزهرة والملفوف، اظن انه كان بدهم مساحة اكبر. هيك تحقق حلم يونان، وهيك تحقق حلمي، وهيك تحقق حلم فادي. فلفل وبطيخ والبندورة. فريش انسكت كيك. اشوف فرجيني يعني كيف هاي الكيكة. And do you see the legs? Those are bugs, insects. طيب It's a lizard cake. The fresh delivered. من الصبح بدور على القهوة تبعت فادي عشان أنا خلصت قهوتي، فلقيتها هون بالكونتينر. قبل ما يشوفه هو مشغول مع الزلمة نشرب لنا شوي. هلا وصلوا الخشبات، لازم هلا نبلش نعمل بيت دجاج. طبعا الدجاجة طلع حقها ايش يا جماعة؟ هون من 20 ل 40 دولار. امبارح من جارتنا اخذنا لنا كم من بيضة اشترينا من عندها هي بتبيع، صبغناهم، فطعمهم صراحة كثير زاكي، يعني كأنهم شوي بيختلفوا عن البيض اللي بنشتريه من السوق. الطلبية تبعت لوز وصلت ناقصة، مع انه حكينا اكثر من مرة تليفون وفادي تأكد انها تكون كاملة، بس طلعت ناقصة. واخر شفت قهوة قبل ما ارجع ورا الكونتينر وتبلش شغل. هاي لهون. طيب هاي كثير منيحة. هاي رفيعة.
شو؟ Did this? اها. How? تعرف شو هاد؟ Oh, I need a pack. Baba, ايه. we're about to need this. So all the insects, if when we find, we put them in. إيه. That's why you're making. عم بعمل ريس بد. احذر شو هاي. What? هدول هاي. No. احذر. Potato? نو. What? بطيخ. Watermelon? اه. Watermelon! ان شاء الله يزبطوا. تحب الووتر ميلون انت؟ Finally. زرعت لك 3. بقدونس، روزماري، كليل الجبل، 2 و شو بيسموه هذا، بيزل، نسيت شو اسمه بالعربي، المهم ما بتعرفوه. واحلى اشي لقيته اللي هو الثايم، الزعتر. هلا مش عارف هذا الزعتر البري ولا هذا الزعتر البري، واحد مسمينه اوريجانو وواحد مسمينه ثايم. المهم التنين ريحتهم زي الزعتر، والتنين ريحتهم تفتح النفس. وهذا دل شبت، هذا ممتاز مع المخللات وهاي الاشياء. Baba, شكرا يوناني. how did you roll these all the way here? سحبتهم بابا، ربطتهم بحبل وسحبتهم. And then you broke them here and ground them together, put the blocks here, and then you made it? بالضبط. Chicken! That's our chicken coop. هيك بدنا نعمل شكله بابا. And حلو. I have idea. What about on this side, we make open doors, so then we open it and then collect the chicken eggs. هون راح يكون الروستنج بنز، هون راح أوه. يكونوا، هون راح يعملوا بيض، ومن هون راح يكون في باب بتفتحه عشان تطول الاجز. Mama, we have to. How will they reach up there? هذا الدرج بيطلع عليه وبفوتوا جوا. And then they go here and they fly up. لا بدون كيف فلاي كيف؟ They go on stairs. لا هون جوا البوكس قصدك؟ No, here. هون بابا هاي At the في side of the box. They climb up stairs to يكون here. في بس They- هيك they قطعة sit صغيرة in مش there. كتير عالية، بيقدروا ينطوا جوا. Oh. يقال انه اليوم في عواصف جاية، في مجموعة عواصف اليوم جاية. حذروا من الفلاش فلودينج، فيضانات مفاجئة. احنا هون بالجبال مش كتير هذا الموضوع بخوف، لانه بمناطق عالية المي كلياتها بتضلها تنزل، اكيد بيأثر، بيعمل شوية انجرافات. بالاضافة في حوالينا ممكن يصير تورنيدو، يعني قاعدين عم براقبوا بحدوث تورنيدو. ان شاء الله يضل بعيد. ضل عندنا الخشب كلياته برا مرمي اللي وصلوا لنا اياه جماعة لوز،
فبدنا نشوف يا بدنا نغطيه يا بدنا نحمله وندخله جوا الكونتينر. في مجموعة منه مقاوم للمي، في مجموعة منه عادية. المفروض نبلش نشتغل بالتشيكن كوب، نشوف كيف بدها تمشي معانا الأمور. صغير في بالكامبر ماما. بدنا نبلش شغل على التشيكن كوب، على البيت تبع الدجاج. بس الجو مش مساعدنا كتير، كل ما نبلش شغل تكبس شتى بنرجع بنهرب جوا. ليش 16 انش تحت الارض؟ يعني بيكونوا 16 انش تحت الارض. هذا بيكون مغروز. بدي احطه بالارض للتثبيت. حاط ببالي كيف بده يكون شكله، بس قياساته هذا لساتني مش كتير واضحة. حجم التشيكن كوب بده يكون قد هذا اللوح. بدي اياه مرتفع عشان اذا في شتاء بدهم ينزلوا على محل ما فيه مي بينزلوا تحته. اذا بدنا نخزن اشي بدنا نحط اشي تحته برضه بيزبط. اوكي. بهاي المناسبة خلينا نقيس هذا هيك قديش ارتفاعه، اعطيني متر عشان نعلم على الخشبة، عشان ناخذ فكرة يعني تقريبية. كمان ممكن نسويه بدون ما نغرزهم بالارض على فكرة، يعني ممكن نعمله بدون ما ندخله جوا الارض، نخليه خارجي يعني على التوب. You have to bring them quickly in. They could die outside. Bacteria. بيخربوا. هات علبة البراغي هيك الروف رح يجي. اوكي جاي عشان يصير جمع مي. فجهة عالي وجهة واطية. فانت هلا هاي هيك بدك تركب سكوير على الجهتين. عم
5 وديكهم 5 وديكهم، وبعدين بنشوف كيف تمشي معنا الأمور. طب ال5 قديش بيعطونا بيض؟ ممكن 4 باليوم. بدنا نخش على الجهة الثانية هلا موعد غدا. الغدا بتأجل. يلا زي ما بدك. هلا هاي بنسويها على السريع. الثاني بنسويها على السريع؟ خلص، لأنه صرنا حافظين القياسات وكل شيء، فهلا بنكرت سريع. والله بتعرف شو عم بفكر؟ أقص الرجلين ونخليه يصير خفيف وما نحطه بالأرض. رجعت غيرت رأيي، ما بدي أحطه تحت الأرض، فبدي أقص الرجلين لأنه كتير ثقيل. هذا الاستراكشر الأساسي صار جاهز، مش جاهز يعني، بس هذا لازم نوقفه ونشبك القطع اللي بدها تيجي بالعرض ونعمل له الأرضية ونبلش نسكر فيه على الدواير. يعني لسه بده شغل. رجعوا بعتوا هلا تنبيه، الفلاد ووتش صار تورنيدو ووتش، يعني هلا براقبوا احتمالية حدوث تورنيدو، فبدي أضبضب الأغراض ونطلع على الأخبار نشوف شو بصير. Now we're done. Quickly! سيجل بابا. He's coming. يس. في سيفير ويذر، في لحد هلا تورنيدو واتش، بس احنا قررنا نروح مع الجيران، نروح نكون بالبيسمنت لحد ما تخلص المدة اللي بيكونوا حاطينها للواتش. ان شاء الله كل الامور تكون تمام. ولعت مش معقول. شوف السمك كيف بتضوي، يا لطيف. هاي فادي وصل، نروح عند الجيران. Baba! هاي وصل بابا، وصل. يا صباح الخير. بارح كمية مطر وبرق ورعد، عاصفة رعدية اشي مرتب. طبعا هم بخافوا لما يكون في هيك اشي تتحول لتورنيدو، عشان هيك بيعملوا اشي اسمه تورنيدو ووتش، فبوترونا على الفاضي. الربيع هو الفصل طب تبع العواصف والأعاصير والكذا. ليش؟ لأنه الهواء الساخن بيلتقي مع الهواء البارد من الجنوب والشمال، بيلتقوا بمنطقة معينة هي اللي بسموها التورنيدو آلي، وبتسبب لما يلتقوا الهواء الساخن والهواء البارد بسببوا هاي العواصف والأعاصير. يعني بناء على التواريخ القديمة تبعت المنطقة ما في تورنيدوز، ما وصل هون تورنيدوز. في مناطق بتنسي معرضة لتورنيدوز أكتر من المنطقة اللي احنا فيها. انه الواحد لازم ياخد احتياطه لما يكون في اشي، لانه ممكن يتحرك التورنيدو باختصار، يعني مش انه معصوم عن المنطقة تبعتنا. هون بدنا نعمل جازيبو وتنزل المي من تحتيها. والشتوية راحت ولا كأنه في اشي، شمست والجو رجع طبيعي.
مبسوطة والله يا بابا. هينا مناح قاعدين عم نشتغل أنا وفادي، عم نحاول نعمل بيت للدجاجات، فبدنا نظبط. فبدنا نظبط لهم هيك مكان. بس شوفك انت حبيبي يونان راح يلعب مع ترتيب الجيران. واحنا بنشتغل. يونان راح يلعب مع الجيران، وهي فادي شغال. هلا عمي. هاي فادي، هاي اشر لك يا فادي، والله انت الوحيد اللي اشر لك. بس انا بس انت الوحيد اللي اشر لك. مش عارفين نعمل بيت لإلنا، فقلنا بنعمل بيت للدجاج. إن شاء الله سلامة قلبه. يا الله بسلم عليكي، مش قادر يحكي بس قوم تشوف. حبيبي أنا دائما بصلي لك بابا. It's 122 pounds. يعني بس كانت شغلات مرمية ملمناها، وهي المدام لساتها بتلملم، بس صار عندنا كومة اشي مرتب. بس الاشي اللي شفتوه هلا وصل راح يساعدنا نخلص من هاي الكومة ونستفيد منها بنفس الوقت. مش ثقيل يعني. مش تقيل، بس لو تجمع مع بعض وعلى طوله لا ما رح نقدر نحمله. بصير كثير تقيل. 100 شوي من جهتك. ايوه هيك. يلا انتبهي في اسطمب بالارض. شفتها. بس والله هون الموقع صار جا على بالي انا اعمل لي هون كوخ صغيره. وضع ممتاز مكانه بين الشجرات براد كثير حلو. بدنا نجيب هلا الاضلاع الخشب اللي بده يمسك من هون لهون ومن هون لهناك. تو تريتد نقصهم. مقصوصين وجاهزين، انا قصهم بس بدنا نحطهم نثبت. بدي احط لهم زوايا زي هدول وبعدين بنركب عشان ما قاعدة. يصير فتلان. بعدين بنطلع لفوق. وهيك المجسم الأساسي صار جاهز، أموره ممتازة وسكوير زي ما بيقولوا. بدنا نبلش لاحقا، راح نبلش لأنه بدنا نروح نجيب ليونان بسة وهو ما بيعرف، عاملين له إياها مفاجأة. بدنا نبلش نركب القاعدة وجسور فوق وتحت ونبلش نغلف. يعني أموره عم تمشي بشكل جيد. خليك مغمض عينيك. I'm just looking at the couch. طيب. Now? Yes. Oh, that's kitten. That's it. يس. شوي شوي بابا، اوكي، عشان يلا اقعد حطها بحضنك. We have a pet cat. It's a cat. We're gonna keep him in the house. Yes. هاي البسة تبعتنا، الفرد الجديد في المزرعة. You're cutie. Love it? أول شيء It's the best surprise ever. طب شو بدنا boy, نسميها you أول؟ اتس بوي أول إشي. ثاني إشي حط حزام الأمان. استنى I فادي. want to name it cat.
It's under the seat, Baba. It's okay, بابا خليها اقعد هلا بنطلعها.